تاريخ مسجد الكتبية. جامع الكتبية هو أحد أبرز المعالم التاريخية في مدينة مراكش المغربية، ويتميز بمعماره الفريد وتصميمه الهندسي المذهل. يعود تاريخ بناء هذا المسجد إلى القرن ال12 الميلادي خلال عهد الدولة الموحدية، ويعتبر من أبرز نماذج العمارة الإسلامية في المغرب. تاريخ البناء والتوسعة. البداية. بدأ بناء جامع الكتبية في النصف الثاني من القرن ال12 الميلادي، وذلك بأمر من الخليفة الموحدي عبد المؤمن بن علي. المسجد الأول. تم بناء المسجد الأول في عام 1147 ميلادية على أنقاض قصر الحجر المرابطي. المسجد الثاني والصومعة في عام 1158 ميلادية. تم بناء المسجد الثاني والصومعة الشهيرة التي تعد أيقونة للمسجد. التعديلات. شهد المسجد العديد من التعديلات والتوسعات على مر العصور، ولكن شكله الأساسي بقي محافظاً على طابعة الموحدي الأصيل. أهمية جامع الكتبية. معلم تاريخي. يعتبر جامع الكتبية من أهم المعالم التاريخية في المغرب، ويجذب السياح من جميع أنحاء العالم. رمزاً للمدينة. يعد المسجد رمزاً للمدينة الحمراء مراكش، ويشكل جزءاً لا يتجزأ من هويتها الثقافية والتاريخية. نموذج للعمارة الإسلامية. يعتبر المسجد نموذجاً بارزاً للعمارة الإسلامية في المغرب، ويتميز بزخارفه المعقدة ونقوشه الهندسية الرائعة. المميزات المعمارية. الصومعة. تتميز صومعة جامع الكتبية بارتفاعها الشاهق وتصميمها الفريد، وهي من أبرز المعالم المميزة للمسجد. الزخارف والنقوش. يغطي المسجد زخارف ونقوش هندسية إسلامية معقدة تعكس براعة الحرفيين المغاربة. الفناء. يتميز فناء المسجد بمساحته الواسعة وأروقته المعمدة، وهو مكان مثالي للصلاة والتجمعات. جامع الكتبية اليوم. يعتبر جامع الكتبية اليوم من أهم الوجهات السياحية في مراكش، ويقصده الزوار للاستمتاع بجمال معماريته وتاريخه العريق، كما أنه لا يزال يستخدم كمكان للصلاة والتجمعات الدينية للمسلمين.